آدم حاتم. كان حزن آدم يتغير مع تغير المدن، يتألق كالأحجار الكريمة في ليل بغداد، يغدو نداءات طير وحشي في سماء مدينة أفريقية، يستجدي كفقير بوذي ثمن تذكرة في شوارع أثينا، ولم يبخل بخيوط حبره الرقيق على كوفية فلسطيني مقاتل. وحين استقر به المقام في الشام زارته كل الخمارات والمقاهي والصيدليات، وكان له تاريخ من الحزن. في مقهى الروضة عاش غربته بالطول خمرا وبالعرض دخانا، وانحنى عوده في الثلاثين تحت وطأة الهم، واخيرا فقد الامل، سحب خيوطه من الدنيا ووضع حدا لحياته ليبقى حيا. لا يطرق بابك في الليل سواه، اهدأ لا يطرق بابك في الليل سواه، لا شيء سوى الريح المجنونة تعبث بالأوراق هنا. ضع معطفك الصوفي على كاهل حزنك، تأنق بالصمت، سنخرج للتشييع الأزلي، فآدم ما لا يطرق بابك في الليل سواك، لا شيء سوى الريح المجنونة تحبس بالأوراق هناك. ضع معطفك الصوفي على كاهل حزنك، تأنق بالصمت، سنخرج للتشييع الأزلي، فآدم مات وبقيت وحيدا، تذهب للمقهى بعد الآن بلا ثقة بالدنيا، تضج بعينيك خفافيش السنوات. تنعى آدم أم تنعى نفسك أم تنعاهم؟ ما دمت كبيرا يا قلبي ندفنهم فيك بأحلى الظلمات. شربوا الحانات وآدم غادرها حشد فراشات يتبع حشد فراشات. كان يدب وأحيانا كان عليه تدب الطرقات. ذهبوا الآن إلى الماضي، لم يبق سوى الشرفة والشارع يذرف آخر موتى هذا الليل، وجو الشام مطير، وبقايا طائرة من ورق تشبه أحلام المرحوم ممزقة رغم الوحل تكاد تطير. آدم كان إذا اجتاز 3/4 القنينة يصبح مثل دم الأطفال صغير، ويمارس بالوهم هوايته، ينزل سحاب السروال ويركض خلف الدوريات، ويمارس بالوهم هوايته، ينزل سحاب السروال ويركض خلف الدوريات، يحيي الممنوعات خوات الليل. وقد يحلم بامرأة ساخنة خرجت للتو من التنور الكوني، ويهمس في خجل: سيدتي لا أملك غير الأرض سرير، سيدتي إن سرير الأرض مريح. ولقد يمضي الليل يفتش عن قن دجاج ليمارس عادته السرية للدفء. فكان وطنا نهض الوحشة تتوهمهم، تركوا الأيام وجاءوك من الأمس، تخادع نفسك أنهم الآن وراء الباب يصيخون السمع لدمعك. الخدعة واضحة والعالم يمطر والموت مريح وصريح. أوراق النعوة تركض في الشارع والحبر المرحوم على المرحومين يسيح. ما من أحد في مقهى الروضة غير كراسي الأمس ومخلوقات الأمس وأشياء الأمس، ولم يتغير شيء، حتى آدم لم يتغير بالموت كثير. خذ جرعة مازوت. بدأ
صمت خلف النعش، وأمن مراقبة النشطين من الأموات. وثمة من يسأل ماذا ترك المرحوم؟ جرائد بعض الأحزاب لتسجية الوقت بحل الألغاز. هنالك حزب يشبه لغز الموت، هنالك حزب يشبه لغز الموت. وآدم كان إذا جاشت غربته لا يطلب إلا بضعة ليرات، فالبرد عريض والحزن طويل. حاول أن يتطلع من شق التابوت، غطاء التابوت ثقيل، ولقد كاد يشف به التابوت لما فيه من الرقة. صار الموت للطف محياه جميل، والآن هو الشفاف الأزلي يسير بكل شوارع بغداد ويكتب ما شاء على الحيطان، وليس تراه الحشرات الليلية يخرج برقيات الهجرة يلصقها للزينة. يضحك، لا يقصد إلا والله اللهو، فإن السلطة لا تسقط. بعض الأحزاب يكافح من أجل سقوط الشعب وتوزيع التركات، ثم تعاوده الوحشة يهتف من مقهى حسن العجمي ويطلب آدم. آدم يطلب آدم. صمت، ويقال له ترك المقهى قبل قليل، وسيبتدئ التشييع الهزلي فآدم مات. قيل له استلقى في التابوت ولم يتغير شيء، قهقه حتى غادر شفافيته لثوان رصدته الأنواع الجوية. آن لآدم أن يتوحد، أن يرتاح. استأجر إحدى سيارات الأجرة كي يصل الشام قبيل الدفن. سيحتاج لبعض الوقت لتوديع فريدي وكبار السكيرين ومخلوقات المرجة في الليل. استأجر إحدى سيارات الأجرة كي يصل الشام قبيل الدفن. سيحتاج لبعض الوقت لتوديع فريدي وكبار السكيرين ومخلوقات المرجة في الليل. لقد كان يحب خصوصية هذه المخلوقات. يبحث في طيات الكفن الشاحب عن ربعية خمر خبأها لليوم الأول في مملكة الظلمات. قبل الرحلة لا بد يهاتف بغداد، ولكن ما من أحد. همهم سيدتي كتب الحزن علينا، همهم سيدتي كتب الحزن على كل عراقي. ودنا الموكب من حفرة آدم، شاهد حفرته، تفحصها، لا بأس. لقد بات أخيرا يملك حجرة نوم، وطنا، حجرا يتوسده، وغطاء من برد الشارع يطعم عينيه الدود ولا يطعمها أجهزة الأمن. يحدق في من جاء من الصحب يشيعه، ينزل في القبر بكل هدوء، يسحب عدة جرعات للنوم لآلاف السنوات، ويوارب آخر دمعة حزن يمسحها بالكفن المتهرئ. غادر آدم دنياه وعاد لها عدة مرات، وتسيل الدمعة خضراء. هي الماضي، هي الأم، هي الحب، هي العائلة المجهولة والصحب، هي الحرمان، هي الشعب. يهال تراب الشام على أجمل وجه يحمل أوجاع بلاد النارين. ويغفو آدم، يغفو بعد سنين. الوجه جميل القسمات حزين، والشرفة فارغة. سمار الأيام المرة ما عاد هنالك من يجمعهم. والليل طويل، الليل طويل جدا يا آدم، جد طويل. الهاتف عاد يرن بمقهى الروضة، ما من أحد يرفعه. بغداد على الطرف الآخر، لم تلقى سوى الروضة عنوان للميت آدم في أي دليل. سيدتي، صار لنا أكثر من مقبرة في الغربة، والسلطة من أفضال الله علينا باقية، والحزن جميل.